وانا بديت الحكي، انا اللي بديت الحكي. اوصف جزيرة ببحر الصبح كلها ندى وبالليل كلها ذهب. الساحل هجيت ببلم مشرق يعبر حزن ومجذافه كلش تعب ومتعبه روج العمر. مدت لديها جرف، شفت الجزيرة عجب يحيط بيها الوفا، وبين الجبال بترف نايم شعرها قصف، ونخلة جذع يختلف ريش الحمامة خشن، نخلة جذع يختلف ريش الحمامة خشن عكس النخل مو كرف. ووسط الجزيرة خصر بيعين بس مو نبع، وعنها بمسافة عنب. قال لي انت توصف مرة؟ لا، قلت له فاهم غلط، قلت لك جزيرة ببحر الصبح كلها ندى وبالليل كلها ندى.